السلام عليكم. السلام عليكم. ايه مفيش اي حاجه؟ المفروض كده طلعنا، لايف. السلام عليكم. يا ترى اتغديت ولا لسه؟ انا المفروض اسال اتعشيت ولا لسه، بس انا لسه ما اتغديتش لحد دلوقتي. فهنعمل مع بعض بيتزا سريعه جدا، يعني ان شاء الله تبقى سريعه. احنا مع بعض وهنشوف هنخلصها في قد ايه. اول حاجه بفكركم تشتركوا في القناه بتاعتي بدل اللي اتقفلت. هحط لكم اللينك في اول تعليق دلوقتي وهنثبته ان شاء الله. فده اول حاجه بفكركم ان انتوا تعملوها. خلاص حطيت لكم اللينك اهو، استنوا كده. تمام، هتلاقوا اللينك في اول تعليق. ادخلوا بقى اشتركوا في القناه. يلا بينا نبدا، واللي يدخل بعد كده يبقى يكمل معانا وهبعت له المقادير تاني، مفيش اي مشكله. حنون اتغديتي ايه يا حنون؟ انا هعمل بيتزا سريعه كده، انا لسه ما اكلتش، فايه هنعمل بيتزا سريعه. نقلب بس الكاميرا ونبدا على طول. ماشي طيب، هنسمي الله بقى وهنجيب بتاع الحلوه دي. هنجيب ايه بقى؟ والمفروض ان انا اعجنها بالميه، بس انا هعجنها باللبن اللي هو الحليب يعني. خلاص المفروض اعجنها بالميه، بس انا هعجنها بالحليب. خلاص دي كوبايه اهي، معلقه كبيره سكر، معلقه صغيره خميره. برجر، اكلتي برجر يا حنون؟ بالهنا والشفا يا حنون. خلاص هندوب بقى كده. اهم حاجه الايه، الخميره تدوب كويس قوي مع السكر. تمام، واحنا بندوب كده هنزود بقى معلقتين زيت زيتون. ممكن طبعا تزودوا زيت عادي مفيش اي مشكله، بس احنا زودنا زيت زيتون تقريبا اهي. ايه سما، صباح الفل يا صباح الفل، ايه مساء الفل يا سما. انا الحمد لله في نعمه، الحمد لله. خلاص هي دابت اهي. احنا هنشتغل كل ده بدي عشان هي العجينه ايه المفروض ان هي تعتبر سايله يعني. نجيب بقى كوبايه دقيق. دي كوبايه دقيق. انا مش عايزه ازود عشان عايزه البيتزا تكون رفيعه، بحبها رفيعه. كنت ليه كنت جيت والله تنوري يا حنون. انا لسه اصلا داخله البيت حالا وما كانش في نيتي بصراحه اعمل اي حاجه، بس راجعه جعانه فقلت اعملها، بس ملحوقه في ثانيه تكوني عندي. ازهار ازيك يا ازهار. حطينا كوبايه دقيق، هنحط طبعا رشه ملح، نزود رشه الملح سيكه، نص معلقه صغيره من البيكنج باودر، وايه بقى وشويه زعتر. تمام، ناخد حبه كده افركهم بايديا. انا حاسه ان ده كتير. بصوا العيدان دي طبعا بنشيلها. ربنا يخليكي يا سما. انت عامله ايه يا سما؟ وحشتوني والله، بقالي كتير ما بطلعش معاكم، بس هانت وهندخل بقى ايه كل يوم لايف بعد كده، بس اخلص. طب قولي لاختك تيجي. لا نرمين، احنا مش كنت عندك امبارح؟ خلاص كده كفايه يا نرمين. بصوا اهي، نبدا بقى نعجن كويس. اهم حاجه ما يكونش فيه تكتلات من الدقيق. خلاص اهم حاجه ما يكونش فيه تكتلات من الدقيق. انا حاسه ان هي قليله شويه، مش عارفه على الصينيه اللي انا هستخدمها، حاسه ان هي قليله. ممكن ازود شويه ميه وشويه دقيق تانيين او شويه لبن. استخدم الالبان الصناعه المصريه اللي قالوا عليها. يا حنون والله هانت يا حنان، هانت والله، هانت جدا ان شاء الله. وهشوفكوا انا محبوسه وما بشوفش حد.
ما اخلص اللي انا فيه. بس هانت. ربنا يهنيكي يا زهار، ربنا يخليكي. اهي بس انا ايه هخففها سيكه يعني. بصوا هو من غير مقادير، احنا حطينا ربع كوبايه الاول دقيق وكوبايه لبن، وبعدين زودت تقريبا ربع كوبايه لبن على ربع كوبايه دقيق، فيعني ايه حسب انتوا ونظركم كده شوفوها. المهم ان فيها خميره وشويه بيكنج باودر صغيرين. سما ابتديتي في التطريز والله شطوره. طب ما تورينا حاجه يا سما، عملتي حاجات بسيطه فرجينا يا سما، مفيش مشكله. صاحبه السعاده منوره اللايف. خلاص بصوا يا جماعه، شايفين القوام طري كده، تحسوا ان هو سايل شويه، شايفين اهي اتقل من اللي هي عجينه اسمها ايه العوامه دي، اسمها ايه لقمه القاضي. ورينا حاجه من اللي انت عاملاها يا سما، بقول لك نزلي صوره، يعني نزلي صوره وانا اشوفها لما اقفل اللايف، بس الناس هتشوفها دلوقتي. نزلي صوره في التعليقات من الحاجه بتاعتك. شريهان مساء الفل يا شريهان، بنعمل بيتزا سريعه خلاص كده عجناها. شفتوا بقى ما خدتش وقت ازاي يا ولاد، في ثواني، مفيش كلاكيع ومفيش اي حاجه كده، تمام التمام. بس نركنها على جنب كده، نحطها جوه اي دولاب ولا اي حاجه عشان ايه تخمر سيكه يعني. ممكن احطها في الفرن بس الفرن مقفول طبعا. ازاي ايه يا سمر، هتلاقي عندك علامه بتاع ده، علامه ان انت تعملي تعليق بصوره، فانت انا فاتحه الموضوع ده اغطيها كده واحطها في مكان مقفول. هاله ازيك يا لولا، ولدتي ولا لسه يا هاله؟ كده انا سبتها بس تتركن شويه. رنا مساء الفل يا رنا. ليمو مساء الخير، مساء الفل يا حبي. جبت صينيه اهي. بصوا بقى انتوا ممكن تدهنوها بزيت، بس انا حابه ان انا ادهنها بسمنه. خلاص انا حابه ان انا ادهنها بسمنه، انتوا عايزين تدهنوها بزيت مفيش اي مشكله. خلاص دي كفايه قوي كده. دي الصينيه اللي انا هسوي فيها. خلاص المفروض دهنتها دهنه حلوه كده معتبره بالسمنه. استنى ما نشيل السمنه كده عشان ما نعملش كركبه. لسه ما ولدتيش عقبال ما اخلص. والله ان شاء الله ما على ما تولدي هكون خلصت ان شاء الله. يا مسهل الحال. كان نفسي اصور لكم المهازل اللي انا فيها بس انا مصورتش بصراحه، كفايه التراب اللي انا عايشه فيه. خلاص اهو العجينه طريه شويه. ايوه نرمين العجينه طريه، ما هي دي تعتبر عجينه سايله كده، مش عجينه بيتزا اللي هي دي بيتزا سريعه يا نرمين من غير تخمير يعني. نفسي تشوفيني في جليم عندنا صدفه عشان نعزموكي. طب وليه صدفه؟ ما تعزميني وانا اجيلك على طول. ليه تشوفيني صدفه يا شريهان؟ انا اتفق على طول كده واجي. بصوا بقى هحط دقيق سيمولينا. دقيق السيمولينا بقى ايه يعني، هبطن الصينيه بدقيق السيمولينا. ليه بقى؟ عشان بيدي قرمشه رهيبه. يا لولا انا عندي ولاد ما شاء الله كبار اهو. ببطن بقى الصينيه. طبعا هروح بقى ناحيه الحوض كده، انا هبطنها براحتي علشان ايه الجوانب دي ما تقعش بس هنا وتبهدلي الدنيا. خلاص صح يا ازهار؟ هي شريهان تعزمنا كلنا يعني، تعزم بقى هي تعمل كده ايفنت كده وتعزمنا كلنا ان شاء الله على شاي حتى، احنا راضيين مش هنقول لا. ثواني انا معاكم بس ايه ببطن الصينيه. طبعا سامعين ده؟ بطنتها ونفضتها يعني، شلت الزياده رميتها، بس طبعا ايه في الحوض. خلاص مش عارفه يا سما، مش عارفه اقول لك ايه. انا قلت لك هتلاقي علامه كده على جنب اللي هي ايه زي مربع كده تحطي فيه الصوره يعني، تحميل صوره.
مش عارفه اقولها لك ازاي بصراحه. خلي حد يوريها لك. طيب يا سما خلاص بطلناها بقى. هنجيب جبت العجين اللي هو اصلا ما لحقش اصلا ولا يخمر ولا اي حاجه. اجي المنصوره، اجي يا ازهار المنصوره. احنا المفروض اصلا من المنصوره، بس انا ما روحتش المنصوره في حياتي يمكن مره او مرتين، يعني هو ده اللي انا افتكره. بصوا بقى ادي العجينه طبعا طريه. لا يا سما انتي دوستي غلط. انتي من وين؟ انا من مصر يا منا. انا من مصر يا منا. تنزلها على الجروب. طيب بصي يا سما، في جروب اسمه اكلات وحلويات رانيا النجار، ماشي؟ ده جروب مش صفحه. ادخلي عليه ونزلي الصوره عادي خالص، وهي الادمن هيقبلوها. استاذه ميرفت هتقبل لك هنقول لها يعني. تمام ان شاء الله. اجيلكوا قريب في المنصوره نتعرف على اهل المنصوره. بصوا بقى انا بحاول كده ايه اهو، بس طبعا الحته اللي تروحوها ما ترجعوش تاني. ليه؟ علشان ما تاخدوش السيمولينا اللي احنا حاطينها. خلاص يعني تمشوا في اتجاه واحد عشان السيمولينا دي ما تروحش. تمام. استنوا هسيبها كده ثواني اروح افتح الفرن. فتحت الفرن ماشي عشان يسخن على ما احنا نفرد العجين. اهم حاجه عندي ان هو يتفرد كويس، وطبعا ما يكونش تخين على قد ما نقدر. استحملوني شويه. مين تاني؟ انا سما. فين الطريقه؟ رانيا تسلم ايدك. طريقه ايه؟ ما احنا عملناها مع بعض اهو. عجلنا لنا بتاع كوبايه وربع لبن مع كوبايه وربع دقيق، على معلقه صغيره من الخميره، معلقه كبيره من السكر، وكده نص معلقه صغيره من البيكنج باودر، وشويه زعتر عشان يبقى حلو كده، ومعلقه زيت زيتون. اهو خلاص كده شايفين فردناها حلو. يلا جري بقى على الفرن ان شاء الله يكون سخن. انا فتحته على اعلى حاجه. خلاص يلا دنيا قومي اعملي. شفتي احنا عندنا توارد افكار وتوارد خواطر. استنوا عليا مش عارفه افتح ازاي، بس هنفتح. بصوا بقى زي ما هي كده. انتوا هتقولوا ايه ده بيتزا لوحدها كده من غير اي اضافات؟ لسه مش هنضيفها دلوقتي. ندخلها على طول على الفرن على الرف اللي من تحت اعلى درجه حراره. عايزينها تشد، بس تشد يعني تمسك نفسها كده وتتنفخ شويه. خلاص على ما نلوك احنا مع بعضينا. تمام انا اهو. استنوا يا ولاد انا جيت. طريقه مختلفه يا ازهار، طريقه مختلفه. احنا عملنا عجينه تعتبر سايله كده شويه. استنوا انا ايه ده؟ انا طلعت لكم من غير الفلتر يا جدعان. خلي الفلتر عشان اخلص اللي بعمله. هروق نفسي، هيروقني. عملنا عجينه تعتبر سايله شويه. الدقيق قد اللبن تقريبا، قد اللبن او يعني الحليب اللي هو عشان بس ايه الدول العربيه بيقولوا عليه حليب. لابسه شبشب بصباع من شبشب عادي. اقل حاجه عندي. الله فقر مش عيب يا بيه. بس دلوقتي بعد ما تطلعها من الفرن هي هتشد شويه، وبعدين نحط الاضافات بقى بتاعتنا. خلاص اضافات اللي انتوا عايزينه. اي حشوه عندكم هتنفع طبعا. انا عندي بسطرمه النهارده الحمد لله، ربنا كارم ببسطرمه فهنحط بسطرمه. والله انا عاده بحبها بالتونه، يعني عاده بحبها بالتونه، بس انا النهارده مش عارفه ليه ماليش نفس للتونه. ايه بشار ولا لا مش عارفه اقرا الاسم كويس. بشار عصمت.
عاوزه لما تخلصي اشوفها من الاول تاني. شوفيها من الاول تاني، دي سريعه. احنا حطيناها على اعلى حاجه اهو لغايه ما نشوف هنعمل ايه. احلى حاجه اسم ازهار، اسم امي جميل، اسم ازهار حلو قوي صراحه. وانا واقفه بقى اعمل ايه؟ اروق، ما اسيبش بقى الدنيا هايصه كده جنبي، لا لازم اروق عشان لما الاكل يطلع، لما يستوي ويطلع كده ابقى انا باكل وانا ضميري مرتاح. قولوا لي بقى اتغديتوا ايه النهارده؟ انا اهو هنتغدى بيتزا مع بعض، فانتوا قولوا لي انتوا اتغديتوا ايه؟ حنون عملت برجر واكلته وقالت لي كنت قولي لي كنت جيت اكلت معاكي. حنون دي صاحبتي جميله، انا بحب الناس اللي بيردوا على بعض دول. انت خدت قلبي، انت جميله يا ازهار والله. كل الناس اللي بتدخل معانا على اللايف كده ومتابعين معايا دول حبايبي والله، وبعرفكم بالاسم عشان تبقوا فاهمين، يعني انا بعرفكم بالاسم. انا بشيل دلوقتي الدقيق مروق، بشيل بقى الدقيق، اشيل الحاجه. انا قلقاس وفراخ في الفرن، ما شاء الله بالهنا والشفا. انا بموت في القلقاس، بعشقه، بس استوى حلو معاكي يعني. خلاص نبدا نجيب، انا ما بجيبش الحاجه غير لما تدخل في اوانها قوي يعني. انا بعشق القلقاس، بعشقه مع الفراخ على فكره، ما بحبوش باللحمه. اخش لك ازاي؟ خلاص ازاي؟ ادخلي على الاكونت بتاعي اللي هو الجديد رانيا النجار. والله يا سما هحاول ادخل لك انا ارد عليك منه عشان تعرفيه. ادخلي بس على الجروب، نزلي الصوره اللي انت عايزاها على الجروب والناس تدخل على الجروب تشوف. وفاء فوفه منوره، ربنا يخليكي يا وفاء، انت يا حبيبتي اللي منوره. وحشتوني كلكم، عايزين نتقابل بقى، عايزين نتقابل بقى. اتغديتوا مكرونه بالبشاميل بالهنا والشفا. نرمين كانت عامله لنا نجرسكو امبارح، ظبطتنا نجرسكو بصراحه. خضار سوتيه ورز وفراخ مشويه. يوم الجمعه ما اسمعش كلمه خضار سوتيه، ما اسمعهاش، ده يوم الجمعه. الجمعه ده الفري بتاعنا، يعني ناكل براحتنا يوم الجمعه. خديجه ما اكلتيش حاجه؟ تعالي اتفضلي معايا عبال ما تطلع البتاعه دي تكوني وصلتي، تعالي اتغدي معايا. جبتي كفته مشويه عشان الغدا، وقلت اعمل انا بيتزا في العشاء بالهنا والشفا. قومي يلا اعمليها ان شاء الله دي تطلع حلوه وتعجبكم وتقومي تعمليها على طول. انا بحب الكفته، انا بحب الطرب. الطرب جميل قوي، بس انا جوعت تقريبا عماله اقول انا بحب حاجات كتيره طرب، بس ما بنلاقوهوش بسهوله، مش عارفه ليه. كل ما اروح مكان يقول لي لا الطرب خلص، الطرب خلص، عليه اقبال فظيع يعني. لسه جايبه برضو، عايزه اعمل بالخضار. قولي لي الطريقه بقى، لاني على طول اعمله احمر. وايه اللي اعمله احمر؟ القلقاس؟ القلقاس احمر؟ لا القلقاس ده انا ما يعني ما اكلتوش قبل كده احمر. انا عارفه ان هو بيتعمل احمر، بس انا ما اكلتوش قبل كده احمر، دايما باكله بالخضره. قلقاس بقى شبه الملوخيه كده. سمك شوي يا رورو، راعي رسمي اسكندريه يوم الجمعه. حقيقي ناس كتيره، انا بقى الوحيده اللي ما بشتريش سمك مشوي يوم الجمعه عشان بكون مبوظه، فلازم اكل حاجه كده كده اهو. سمك انا بحب، ممكن لو اكلت سمك يوم الجمعه اكله اللي هو مقلي او بالخل والثوم كده يعني. اشوف برضو حاجه بوظان، يعني اكلها حاجه بوظان. بقالنا كتير ما اتقابلنا. والله يا وفاء مش عارفه نرمين مقصره في بس هو اصلا انا اللي قايله لها، قلت لها لو اتجمعتوا روحي انت، انا مش هاجي، انا ما فيش وقت اجي. والله يا وفاء لو قلبت لك الكاميرا هتشوفي مهزله مهزله. كل حاجه متكونه فوق كل حاجه. ادخلوا على قناه اليوتيوب، حطيت لكم اللينك بتاعها في اول تعليق. شايفين نرمين بتعمل لي نرمين بتعمل لي دعايه ازاي؟ ادخلوا على اللينك اليوتيوب بتاعي الجديد يا جماعه، عشان القديم اتقفل. احنا قلنا الكلام ده بقالنا شهر اهو بنهاتي. ادخلوا على الجديده، اعملوا سبسكرايب وتشوفوا الوصفات، عشان وصفات مختلفه عن اللي بتنزل على الفيسبوك. ربنا يخليكي خديجه، تعالي والله. انا ما يعني ما عنديش عزومه مراكبيه. نرمين اهي بتاخد ميعاد على الهوا، على الهواء مباشره. جهزوا نفسكم الاسبوع الجاي هنتجمع. الصعايده بيحبوه بالصلصه بجد. انا ما دقتوش يا حنون بالصلصه، اعمليه وانا ادوقه عندك، وعشان مش هعمله.
بالصلصه تحفه، والاخضر جامد بس في البيت مش بيحبه قوي فبعمل الاحمر. بالهنا والشفا. هو بصي الاكل ده امزجه، كل واحد ومزاجه، حسب مزاجه بيحبوا ايه. القلقاس احمر والخضره برضو. لا وفاء ان شاء الله، ما هي ان شاء الله انا قدامي اسبوع 10 ايام بالكتير باذن الله، باذن الله بدون مقاطعه، قدامي اسبوع 10 ايام واكون مخلصه ان شاء الله. انا حتى يعني ايه باخد اي حاجه تخلص تتنضف علشان ما اهلكش بعد كده. بس هو المطبخ انتوا شايفينه نضيف، بس يعني ما ادراكم المطبخ، مش قادره اوصف لكم المطبخ عامل ازاي. انا كل شويه ابص كده واقول لا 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 ده المطبخ بتاعي، لا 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 ده مش المطبخ بتاعي ابدا. حتى الاضاءه بايظه، مش عارفه ايه اللي حصل. يعني بصوا مش كله منور، بصوا في 2 بايظين مش عارفين في ايه، بس ان شاء الله يتصلحوا بكره ولا حاجه. تيتا كانت بتعمله بالصلصه وتسويه في حله الكيكه بتاعت زمان. عارفين حله الكيكه دي؟ تيتا الله يرحمها بقى جدتي انا كان عندها حله اللي انت بتقولي عليها بتاعت الكيك دي، بس كانت مش زي بتاعت اليومين دول. التانيه دي كان فيها زي كهرباء كده، يعني غطا الحله في اسلاك كهرباء شبه الشوايه كده، فكانت بتطلع الحاجه متحمره كده وحلوه. مش لاقياها دلوقتي. لما جيت سالت عليها الحاجات البدائيه بتاعت زمان دي والله كانت بتسوي حلو قوي. لما سالت عليها قال لي موجوده، ببص عليها ما لقيتش فيها كهرباء ولا اي حاجه، يعني عادي. هي كانت دايما نعم تعمل قفله في الشقه كلها في الكهرباء بتاعت الشقه، بس كانت حلوه بتسوي الاكل حلو. كانت تعمل عيش بقى يا نهار ابيض والله الله يرحمها. ادعوا لجدتي بالرحمه يا جماعه، كانت بتعمل لنا عيش والله تحفه. كانت تقوم في رمضان كده قبل السحور تخبز البكاكين سخنه، تجيب البيض اللي الفراخ بيضته وتقوم عامله لنا تسلقه وتخبز لنا بكاكين سخنه. شوفوا الست دي اخذت ثواب قد ايه، احنا كنا ايتام طبعا. ان شاء الله يا ففه ربنا يخليكي يا ازهار. طريقه البسله الخضراء الطويله نفسي اجربها. بسله خضراء طويله، احنا البسله عندنا حدانا البسله مكوره، لكن طويله دي فاصوليا. مش عارفه انت قصدك على ايه. كانت شبه الشوايه. ايوه يا شريهان اهو الناس اهو عارفه شويه حاجات اهي. بصوا هي شدت شويه بس انا هبص عليها اكتر. استنوا بقى نقلب الموضوع. ايوه انا محتاجه ادعوا لجدتي يا جماعه بالرحمه، عشان هي ست ما شاء الله، يعني ان شاء الله في الجنه باذن الله، ست عظيمه يعني. ما تلاقي اولاد كتير فباذن الله يدخلوها الجنه، واطفال وحفظت قران وحاجات كده يعني. الحله كانت في العيش والبطاطا، والله جدتي كانت بتعمل فيها كل حاجه عايزه اقول لكم يعني. والصواني وكان عليها صينيه بطاطس فيها. بصوا بقى خلاص هي شدت بس ما استوتش. بصوا لسه بيضه من الاطراف بيضه خلاص، بس دي شدت اهي تمام. هو ده اللي احنا عايزينه، ان هي تكون استوت نص سوا. ليه بقى؟ عشان تستحمل اللي احنا هنحطه. هحط بقى صلصه بيتزا الاول نجهزها بقى قبل ما اطلع اللايف. خلاص بشوفوها في الفيديوهات. في بسله طويله، استني يا ازهار بتقولي ايه؟ شويه لونها اخضر شفتها في السوق. احنا صغيرين لا يا حبي، احنا كمان كبار يعني، بس احنا مش تيتا بس احنا كبار. عشان كده حضرتي البتاعه، بس احنا اهو حضرناها يعني. ربنا يرحمها يا رب. احنا بقى بعد شويه، بعد كام سنه كده لما قعدت معانا كام سنه، ظهر بقى ترند اللي هو كان فرن بيتحط له انبوبه غاز كده، بس هو عباره عن فرن، بس كان فرن صاج باين ولا ايه. كان في منه الصغير ومنه الكبير. عايزه اقول لكم الفرن ده كان طالع ترند جدا بقى، وايه الناس كلها جابته. وهم كانوا عاملينه كده شبه الجرن بتاع اللي هو الفلاحين، عارفين الجرن ده. فهي كانت برضو معجبه بيه جدا. فاحنا بقى استنينا في عيد ام كده وجبناه لها. يعني مش عارفه يعني جايبين لها فرن في عيد الام عشان تعمل لنا احنا عيش. شفتوا والنبي خيبه اكتر من كده.
بس هما الستات بتوع زمان كانوا بيفرحوا بالحاجات دي يعني، ما كانوش بيفرحوا. هو بصوا فاضل شويه صلصه فانا هاخدهم بالمره عشان يعني ايه ما عنديش حاجه تانية اعملها. اوكي بس انا بحب الصلصه كتير عموما، صلصه البيتزا. فرن البابور كمان، لا مش عارفه ايه فرن البابور ده، ما حضرتوش بصراحه. اللي اعرفه هو الحله دي، والفرن بقى ايه اللي جبناه ده. هي اتبسطت بيه قوي بس يا عيني برده مره هب في وشها كده. البسطرمه دايما بحطها في الفريزر علشان استخدامي ليها قليل، فعشان ما يجرالهاش حاجه بحطها في الفريزر، فبطلعها كده زي ما هي مجمده على الكيس اهي، فبتطلع على طول. يعني طبعا تقدروا بقى تبدلوا البسطرمه دي بسوسيس، بصدق، باي حاجه يعني. احنا هنحط بسطرمه. عمل النوتيلا بالبندق، حاضر من عينيا، هنزلها لكم تاني، نعملها تاني وننزلها. كانت موجوده على القناه القديمه والله، بس من عينيا. النوتيلا دي من الحاجات اللي ما بتخسرش، الولاد بيحبوها وبياكلوها. احنا طبعا سايبين الفرن شغال عشان هنرجعها تاني الفرن. اوكي تكمل تسويه بقى. طبعا انتوا عارفين طبعا ان البسطرمه دي بتحتاج بعدها تاخدوا شاور علشان ريحه الحلبه، مع ان هي ما فيهاش توم، مخليه من التوم، بس هي برضو بتفضل ريحه الحلبه مهما حصل موجوده فيها، فتاخدوا شاور. بس هي بتطلع ريحتها تاني يوم برضو، مش بتطلع في يومها، يعني تاخدوا شاورين 3 كده. بس خلاص اهو نشيل بقى دي. مقطعه طبعا ايه، ده فلفل حامي على بارد وطماطم وزيتون. ميزه الزيتون ده يا جماعه ان هو مش حادق خالص، يعني انا بحبه اللي هو ايه، هو في ناس قالوا مسبوغ بس مش فارقه معايا عشان هو مش حادق. الله ينور عليكي بجد يا اجمل، ربنا يخليكي يا نوفي، ربنا يخليكي. هسيب شويه بتاع ده عشان احطهم فوق الجبنه، شويه فلفل احطهم فوق الجبنه. خلاص ادي الطماطم، تمام، وادي الزيتون. ثواني هرد على كل التعليقات دلوقتي. انا ساعات يا جماعه بتضايق قوي لما تعدي تعليقات وما ردش عليها، بخاف الناس تزعل والله، بس انا ساعات ما بشوفهاش وحياة ربنا، عشان بس ما تزعلوش مني. يعني في حاجات بكون مثلا باصه مش في الشاشه، باصه في الحاجه اللي بعملها. بصوا سايبه ايه شويه حاجات من دي عشان احطهم فوق الوش. تعالوا بقى ايه، فاضل الجبنه بس. دي شويه جبنه رومي ها، احنا بنقول عليها تركي، مبشوره عشان تدي طعم. تمام، بس طبعا الموتزاريلا هي الاساس. تمام، نرمين قدامك 10 دقايق، يا تلحقي تيجي تاكلي يا ما تلحقيش. انزلوا بسرعه تعالوا. انا مانعه نرمين تيجي يا جماعه، قلت لها ما تجيش البيت الا لما اخلص. شفتوا اخت تعمل كده في اختها. حطينا الجبنه التركي، نيجي بقى نحط الموتزاريلا عشان نرجعها بقى الفرن تاني على طول. كده اهو كده اهو كده اهو. ادي الموتزاريلا التركي والشيدر احلى. التركي بتدي طعم، لكن الموتزاريلا بتدي مطه، يعني هو لا غنى عن الموتزاريلا بصراحه. خلاص، وانا بجيب الموتزاريلا الطبيعي اللي هي بصوا تلاقوا لونها اصفر كده، عشان انا ما بحبش النباتي المهدرجه دي، ليها اضرار كبيره، فبلاش نستخدمها يا جماعه. خلاص هي اتدارت كلها كده بالجبن تقريبا. تمام. نحط بقى ايه
عشان لو كانوا اتداروا، هما ما اتداروش قوي يعني، بس هنحطهم فوق الوش كده. بس كده. بلاش بس ايديا، رشه زعتر خفيفه. خفيفه خالص يعني. عايزه اقول لكم بقى على حاجه بتفرق كتير في الطعم، وهبص على التعليقات حالا حالا، هبص على التعليقات. بصوا بقى، ده بيفرق كتير في الطعم. هو اي نعم اتجمد شويه. ده الثوم البودره، بصوا رشه كده على الخفيف فوق الوش. عايزه اقول لكم بيفرق كتير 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 في الطعم، بس اهم حاجه ما يكونش مكلكع. هو رطب عندي شويه بس مش مهم. بس اللي حابب يحط بقى بهارات بطاطس، بابريكا، براحتكم خالص. من محرم بيه، لا امشي على المحموديه هتوصلي في ثانيه. مالكيش حجه يعني. لما نحط الحاجات اللي واقعه دي، الجبنه دي مش بفلوس يا ولاد. امال احنا منضفين ليه؟ عشان فين البتاع. طيب هي بردت شويه اهي، هندخلها بقى تاني هنا اهو. الاول برده شويه كده من تحت لغايه ما تتحمر، وبعد كده نرفعها فوق بقى عشان الجبنه تسيح. خليكم معايا على ما نرد على التعليقات. فين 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 اهو. انا جيت يعني. تعالوا نبص على التعليقات كده بسرعه. لقاء، تسلمي لي عيونك يا ربنا يخليكي يا لقاء، اسمك حلو قوي. نوفي، ربنا يخليكي يا نوفي، احلى صحبه. الحجازيه تاني من عينيا من عينيا. بس الحجازيه انت ممكن تلاقيها على الفيسبوك، لو كتبتي الحجازيه رانيا النجار هتلاقيها، لان اعتقد انا فاكره يعني كان العنوان كان واضح يعني، كان مكتوب بوضوح. هم قلما يكتبوا عنوان واضح اللي ماسكين الصفحه، بس دي انا فاكره ان كان عنوانها واضح. خليكم معانا، احنا منتظرين البيتزا يا جماعه. فاكرين الاسبوع اللي فات لما طلعنا لايف وعملنا كوكيز؟ اتفضل حته عجينه اهي، شلتها في التلاجة. شايفينها؟ شايلاها في التلاجة. قلت بقى ايه دي تبقى حلوه يعني، ممكن اطلع لايف تاني كمان شويه لو انا اعملها يعني. ربنا يخليكي. لا مش لدرجه بنتك، انا كبيره، انا كبيره مش صغيره. ايه تاني التركي والشيدر احلى. ايوه انا رديت عليه. ساميه شعبان، احنا بنعمل بيتزا عملناها سريعه بعجينه تعتبر سايله طريه خالص كده، شبه عجينه لقمه القاضي. لقاء عايزه الجبنه الكريمي من عينيا، حاضر. انا هي الفكره ان انا الفتره دي فعلا مفيش وقت خالص ان انا اصور، وخصوصا ان يعني الشغل في المنطقه بتاعه المطبخ. انا عندي المطبخ مفتوح على الليفنج، واحنا حاليا اتنقل الشغل بقاله مثلا اسبوعين ولا 3 في المنطقه دي، فانا مش عارفه حتى لا يعني بطلع لايف يوم الجمعه بس عشان ما فيش حد بيجي يوم الجمعه. ومش عارفه اصور قوي بصراحه يعني، كل فين وفين على ما اصور فيديو جديد. ف 10 ايام وههريكوا فيديوهات جديده، بس ادعوا لي ان انا اخلص على خير يعني. من عناية لقاء والله، هعمل لك الجبنه الكريمه وهنزلها. ربنا يخليكي يا، انا عايزه اقرا اسمك صح بس مش عارفه. مش عارفه اسمه ايه يعني، بشير مش عارفه. انطقهولي كده بالعربي، اكتبهولي. فابو قير هتلحقي برضه ان اسيب لك حته. ما تقلقيش. سما وصلتي لل 60 ما شاء الله. على فكره 60 مش كبير دلوقتي، 60 ده السن الحلو.
حنون انت اتغديتي وحليتي؟ احنا لسه لحقنا يا حنان، يعني انا بعجن بيتزا، عجنت بيتزا على اللايف وبنحطها، يعني ده احنا كده قمه السرعه يعني. لقاء ان شاء الله، ما نشوف هطلع تاني ولا مش هطلع، مش عارفه بصراحه. ممكن انزلها لكم ريلز بقى، يعني عشان انا ممكن قبل ما اكل مش هجوع تاني عشان اكل حاجه حلوه، فمش عارفه هعرف اكلها ولا لا يعني. تيتا بشاير، بشاير جميل، بشاير ما شاء الله، اسمك حلو قوي، حلو قوي. هو الاسم زي ما يعني المفروض ان هو يتنطق زي ما بيتكتب، بس انا حاسه ان هو بشاير، يعني المفروض يكون فيه واي او اي اي بعد الايه، مش عارفه، عشان كده يعني مش عارفه اجيبه. لسه مش عارفه يا سما تدخلي اعمل ايه؟ طيب اما اخلص اللايف يا سما هشوف لك حل، هجيبك انا هعرف اوصل. طبعا طول ما انا واقفه لازم ايه اروق الدنيا. جبنه بدات تسيح بقى، يا نهار ابيض، والريحه بدات تطلع. لو اوريكم القطنه ما بتكدبش عندي هنا عامله ازاي، عينات من اللي انا فيه مش عارفه. ويتمسح وبرده يرجع، يعني النهارده الجمعه المفروض ما عنديش شغل في البيت، ومسحه امبارح بقى كل حاجه، قمت الصبح لقيت كوم تراب. ربنا يخليكي يا نادين. السن ده مجرد رقم فقط، والحياه الرايقه بقى تبدا بعد 60، اللي هو بقى ايه، كوبايه شايك او قهوتك في بلكونتك، ايا كان البلكونه بتطل على ايه، تقعدي كده، او في شباك حتى وقت العصاري كده ولا المغرب، مع بسكوتايه ولا مع مولايه ولا كحكايه، الواحد نفسه في الكحك. ربنا يخليكي يا سما، انا لسه ما وقفتش جنبك والله، انا نفسي افيدك يعني. نحن في انتظار البيتزا. مش دايما لما تجوزي العيال، ما هو لو جوزتي العيال خلاص بقى، بس هو ساعات بقى العيال تجيبي عيالها، خدي بقى شيلي اصل انا ورايا مشوار مع جوزي والكلام الفاضي ده. حطي قواعد من اولها علشان ما حدش يجي عليكي بقى، عشان خلاص احنا تعبنا كتير، يعني لما نوصل ل60 خلاص بقى هنبقى تعبنا كتير، ربنا عيالنا فهم بقى ما يوجعونيش دماغنا بقى، ما نربيش عيالهم كمان، يعني مره ماشي في الاسبوع نشيل العيال كده اوكي، لكن يجوا كل يوم بقى اقعدي بقى مع العيال وبتاع، طب ما احنا هنقعد نربي بقى، لازم دماغنا كده شويه حبه لينا بقى احنا. الدنيا ما بتبقاش احلى حاجه. هو الواحد طالما اول ما اتجوز خلاص بيقلب الحياه بقى بتبقى حاجه تانية، بيبدا بقى في دوامه كده كانه دخل غساله فول اوتوماتيك عماله تلف، وما يعني خلاص بقى تقولي بقى كل شويه ايه، الولاد صغيرين مش عارفه انام، لما يكبروا انا هرتاح، يكبروا المشاكل تكبر معاهم وتبقى تتحول لمشاكل بشكل تاني، فتلاقي الدنيا بقى كده. والبنات بالذات اللي عندهم بنات بقى، قبل ما تجوزيها وتبدا بقى خلافات مع جوزها ومش عارفه مين، والحمل كانك انت اللي بتحملي من جديد وبتخلفي من جديد. هي بتسلم عليا، خلاص خلي ايه تيجي تاكل معانا. استنى جوجو، ربنا يخليكي يا جوجو. بصوا بقى الجبن ساحت، مش عارفه انتوا شايفينها ولا لا، شايفين عامله ازاي؟ الجبنه ساحت خالص، واعتقد بقى كده احنا نبدا نرفعها فوق ولا نسيبها شويه، نسيبها سيكه كمان، ادينا مع بعض لغايه ما تستوي. هي عموما ايه ما قدامهاش كتير، قدامها حاجه بسيطه يعني. ايوه انا عارفه والله، احنا هو ده اللي احنا فيه من ساعه ما الجواز، حب يا حنون. يا رب بس تطلع حلوه كده، اعرف اقطعها قدامكم وهي سخنه، عشان انا جوعت خلاص، عارفين اللي هو ايه، انا معدتي بتهضم بعض دلوقتي من الصبح، ما اكلتش حاجه غير اكلت بيضه مسلوقه.
هقف اروق كده. الفرن نوعه ايه؟ نوعه اريستون. حاجه وقعت برو، حادثه بسيطه هتتساوى ونظبطها. الفرن عندي فيه حاجه حصلت كده، الايد لخلخت شويه، فغالبا هطلب التوكيل شويه يجي، عشان لو سيبنا الحاجه يعني هي باظت حاجه بسيطه ماشي، ممكن حد يقول ايه ده الايد لما تلخلخ كده تبقى حاجه تجيب عليها الصيانه. علشان هي لو قعدت هتزيد، هتلاقي بقى ايه الايد اتخلعت ومش عارفه ايه، الموضوع يكبر. فانت احسن حاجه لو حصل اي حاجه صغيره ابداوا صلحوها، ما تسيبوهاش لما تكبر. زي كده احنا لما نتعب حاجه بسيطه ماشي صلحوها في نفسكم، يعني روحوا للدكتور وصلحوا، علشان لما بتسيبوها بتزيد. وبقول كده للولاد للاسف ما بيسمعوش كلامي للاسف. يعني يوم الجمعه كنت بنزل شويه، والله كنت ان شاء الله هنرجع ننزل تاني لما اخلص العمره اللي بعملها، ننزل بقى تاني ان شاء الله. انا زهقت من القعده في البيت والله. وبعدين انا ببدا من 9 صباحا لحد بالليل شغل متواصل. امبارح كده غيرنا شويه جو بالليل، بس ان شاء الله بعد كده بقى الجمعات الجايه هننزل ننطلق بقى شويتين 3 ونغير جو ونروح في اماكن كتير. ايوه والله ام كريم ربنا يخليكي يا ام كريم. حقيقي الموضوع ده صح، ان هو لو حصل حاجه صغيره نبدا نصلحها، عشان الحاجات دي بتكبر اذا كان فينا ولا في الصيانه بتاعت اي اجهزه. وتلاقي الواحد خايف على اي اجهزه عنده ومش خايف على نفسه. شويه برد ما تسيبيهم هيروحوا، شويه مش عارفه ايه طب خليها ناجلها شويه. حاجات اجلوها شويه دي خصوصا بقى بالذات الولاد بيستهتروا بنفسهم، يشتروا اي حاجه مثلا في ازايز كده معرفش ايه بتتباع كده شبه الكوكاكولا والحاجات دي يعني، بس حاجه نوع معين يعني بيبقى فيه غطا زي حديد كده من فوق بتاع زمان ده، يقوموا فاتحينه كده ببقهم. اقعد اقول لهم سنانكم حرام عليكم، واحنا سناننا خلعت واحنا مش عارفه ايه، يعني الواحد عنده مشاكل في سنانه وهو صغير وانتوا حافظوا على سنانكم، مفيش فايده. ان شاء الله يا بشاير هنتقابل باذن الله، نخلص وهنتقابل كلنا باذن الله، نعمل ايفنت كده وننزل ان شاء الله. رب نقعد على سور البحر، انا راضيه بس تخرج. انا ببص عليها بس ثواني اعرف امريكا. انا عايزه بس اشوف هل هي استوت من تحت ولا لا. معلي عليها النار سيكه. علينا النار شويه ماشي يا بشاير. روحي لضيوفك واحنا هتشوفي الفينش في الاخر، هي بس تخلص احنا منتظرينها تطلع بالسلامه. جماعه اللي معانا لغايه دلوقتي على اللايف يشترك في القناه الجديده بدل القناه اللي اتقفلت، وخليكم معانا ان شاء الله. البيتزا هتطلع قدامها حاجه بسيطه وهتطلع لنا بالسلامه عشان ناكل، عشان نتفرج عليها وناكل يعني. انا معليه النار ربنا يسهل، ولا تحبوا اقفل وارجع لكم كمان شويه مش عارفه. طب هنقفل مع بعض وهرجع لكم بعد ما هي تستوي، هطلعها قدامكم علشان الناس ما تقعدش كتير وعشان اخاف على البقاء بتاعت الناس. فخليكم معايا، اول ما تطلع هطلعها واجي لكم تاني ماشي. اكيد هيجي لكم اشعار.